بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أهلا ومرحبا بكم إلى حلقة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. بهذه الآية المباركة نبدأ البرنامج ونختتم بها اللقاء الأسبوعي معكم أيها السادة والسيدات، ولا نزال نسبح في فن الإعراب وجمالياته، وهذه هي الحلقة الثالثة. ربما بعد ذلك سنعرج إلى مجال آخر، وهذا البرنامج أو هذه المتابعة في فن الإعراب والنحو والتلبية للأخت العزيزة، أعتقد اسمها فاطمة، اتصلت وكتبت على اليوتيوب فقالت: ليتكم حدثتمونا عن شيء من المبادئ الأساسية في فن الإعراب. وتلبية لها، هذه الحلقة الثالثة بعون الله. اليوم سيداتي سادتي، أتشرف أن أتحدث نقلا عن الكتاب الذي أشرنا إليه في الحلقة الأولى. سنتحدث اليوم عن الأسماء الخمسة وإعرابها. الأسماء الخمسة وإعرابها. وهناك من يقول الأسماء الست فيضيف إليه، ولكن المشهور هو الأسماء الخمس، وهي أب وأخ وحم وفو وذو. لكن تعرف الناس أن يقول أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال، وفي هنوك كذلك. وهي لا بد أن تأتي باعتبارها من الأسماء، إما أن تأتي مرفوعة أو مجرورة أو كذلك منصوبة يعني. ففي حالة الرفع، حالة الرفع التي أشرنا إليها مبتدأ خبر فاعل نائب فاعل وهكذا يعني. فتقول أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال مثلا. الناس يحب المال فيقول ذو مال، وقد يكون ذو جاه وذو علم وذو فقه وذو يعني ذو مجتمع وهكذا يعني. لكن الناس تحب المال فتقول ذو مال يعني. قال أنها ترفع بالواو، هي ترفع علامة الرفع الواو، أو ترفع بالواو. خلونا نقول أباك أخاك وحماك وفاك وذا في حالة النصب بشكل عام، يعني تنصب بالألف. وتقول أبيك وأخيك وحميك وفيك وذي تجر بالياء. كقولك حضر أخوك الدرس. في حالة الإعراب تقول حضر فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. أخوك، أخو فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمس، وأخو مضاف، وكاف المخاطب أو كاف الضمير مضاف إليه. وتقول والدرس بعد ذلك هو مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. كذلك تقول هو ذو علم، هو ضمير مبني في محل رفع مبتدأ، ذو خبر مرفوع علامة رفعه الضمة مضاف، علم مضاف إليه مجرور. ده في حالة الرفع. في حالة النصب تقول رأيت أخاك. دائما الناس الآن يقولون رأيت أخوك أو رأيت أخيك، فرأيت أخاك. وهذه من المبادئ الأساسيات أو أساسيات اللغة العربية يعني. لتكون ليكون كلامك عربيا لا بد أن تلتزم قواعد النحو. رأيت أخاك، رأيت فعل وفاعل وحد الفعل رأى، وتاء المتكلم في محل رفع فاعل كما أشرنا. أخاك، أخاك مفعول به منصوب علامة نصبه الألف أو منصوب بالألف لأنه من الأسماء الخمس. وفي المجرور تقول مررت بأخيك. تقول بأخيك، الباء حرف جر، أخيك مجرور بالباء وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الخمس. هنالك شروط
شروط هذه الأسماء لكي تعرب بالواو رفعا وبالألف نصبا وبالياء جرا: أن تكون مفردة. إذا أصبح جمع هذا شيء آخر، جمع مذكر سالم وجمع مؤنث. أن تكون مضاف لغير ياء المتكلم، فإن أضيفت إلى ياء المتكلم أعربت بحركات مقدرة: هذا أبي. أبي خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. ورأيت أبي مفعول به منصوب بفتحة مقدرة، ما لا يمكن أن تقول رأيت أبي. ومررت بأبي، لا يمكن أن تقول بأبي. أبي مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة بأبي. لو جردت من الإضافة تعرب بالحركات: هذا أخ، رأيت أخا، مررت بأخ، وهكذا. خامسا، فو تعرب بالواو رفعا وبالألف نصبا وبالياء جرا إذا حذف منها حرف الميم. فو. وتعرب بالحركات لو أصبحت بحرف الميم: هذا فم، رأيت فمن، شممت من فم. الآن أيها السادة والسيدات، انتهينا من الأسماء الخمس، وهناك من يقول أسماء الست كما أشرت. نأتي الآن إلى المشتقات وعملها. لكن قبل هذا دعوني مرة أحكي طرفة. فكنا في إذاعة صوت الجماهير الإريترية في زمن من الأزمان يعني، ولأصدقائنا في الإذاعة التحية والسلام، ولجمهورنا العريض على امتداد الوطن وخارج الوطن كذلك التحية والسلام. عفوا سيداتي، لابد أن نثبت المايك حتى نثبت الكلام، ونسأل الله أن يثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ففي إذاعة صوت الجماهير، آه، طبعا الصحفي كان يقرأ الأخبار ويقرأ البرامج ويعدها، وهكذا تعمل أكثر من عمل. فكانت إحدى الزميلات، أسلم عليها وأتحفظ عن ذكر اسمها، فهي كانت مبتدئة شوية يعني. فكانت لا تلتزم فن القواعد والإعراب هكذا. والنشرة، أي نشرة الأخبار، لتكون مفهومة لا بد أن تضبط بالقواعد النحوية المعروفة يعني. لا بد أن تقول: أعلنت الحكومة الإريترية قرارا في كذا وكذا. ليس سكن تسلم أعلنت الحكومة قرار كذا كذا. في عهدنا، ونحن جئنا في عهد ضاعت فيه اللغة العربية. أما في هذا العهد، هذا أحكي قبل كم وعشرين عاما. فالآن ضاعت نشرات أخبار بتسمع بالدارج يعني، عادي جدا يعني. وهكذا وسكن تسلم، وليس سلامة في إن لم تعرب الكلام. والإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا، هكذا هو. فأنت تغير أواخر الكلم باختلاف العوامل والتراكيب اللغوية. وجمال اللغة في عندما تعربها وتقرأها تسمعها معربة، وهكذا تطرب لها ويفهم حديثك فهما صحيحا على حقيقته. أما إذا قلبت الفاعل مفعول والمفعول به مجرور وهكذا، أنت لخبطت اللغة. لكن الغريب أنك تفهم أنك تفهم في هذا العصر يعني. فكانت إحدى الزميلات، هي كانت مبتدئة، فكان عندها مشكلة في القراءة، قراءة الأخبار بالطريقة الصحيحة. فأنا كنت مناوب ساعتها، آه، ما مناوب للأخبار، ولكن كان عندي عمل ما وجالس في المكتب يعني. فهي كانت تعمل مراجعة الأخبار، فقلت أساعدها يعني. فقلت لها: يا أخي، ممكن يعني أساعدك في قراءة في ضبط الأخبار وكذا. هم طبعا ناس وكالة الأنباء يدوك لها لا مضبوطة ولا هي يترجموا بس الترجمة ويخطوها عليك. أنت لابد أن تراجعها وتقوم تضبط بالشكل: فتحة، ضمة، كسرة، وهكذا.
وإذا في لخبطة في اللغة عليك بتعديلها، وهكذا يعني، على الرغم من القسمة الضيزة التي كنا بها هناك. فقلت لها يا أخي عندك استعداد إنه أصحح لك بعض الهناي وأقرأ وأنا عشان أصحح. فبدأت أصحح لها وأقول لها لا قولي كذا وقولي كذا. ثم بعدين أنا اكتشفت إنه هي عندها، هي لأنه أنت إذا لم تفهم لماذا أنت ترفع الفاعل ولماذا تنصب المفعول به، لابد يكون عندك خلفية يعني. فقلت لها، فحاولت أكتشف يعني أسأل من بعض الأشياء التي أتحدث عنها الآن يعني. فقلت لها لماذا نقول أعلنت الحكومة مثلا يعني. فعلى الطريقة، وهي كانت مسكينة مبتدئة يعني، فتقول بدأت تقول لي يا ربي عشان كده وعشان كده. فأنا عرفت أنه هي ما عندها معرفة ما درست الإعراب والنحو والقواعد وهكذا. فمن الصعب جدا زول داخل نشرة أخبار يعني، فتود أن تصحح له بتاع. فقلت لها معلش، طيب خلاص معلش يعني، الحديث والهناي ما ينفع. قلت لها هات النشرة كاملة، وضبطت لها النشرة كلمة كلمة. قلت لها اقرأيها هكذا. ف... وقلت لها إذا حبيتي تعرفي عشان أنت تعملي لوحدك هذه الأشياء، يمكن نجلس جلسة أخرى، لأنه الآن ما عندك زمن. و يعني كنت في صراع مع الوقت، وضبطت لها العناية وأديت لها. فمع الأسف الشديد لم تعد إلي بعد ذلك. قالت يا الراجل ده مستقبله دقة قديمة ولا حاجة. ف وكثار كانوا كثيرون من زملائنا كانوا يلعنون ويلوقون، ونحن متأثرون بهم برضو، كنا كذا وكذا. وكان يعجبني جدا ويحاول أن يعني يضبط لغته تماما دوما. أخونا الأستاذ محمد إبراهيم دبساي له الرحمة والمغفرة، كان أحد فقهاء اللغة عندنا، وهو معهديا يعني، خريج معهد أغردات، المعهد الدين الإسلامي بأغردات، وتخرج في الستينات يعني، له الرحمة والمغفرة. وبعدين ذهب إلى سوريا وأخذ شيئا من دمشق العربية الشقيقة يعني المسلمة. ولذلك وعلى هامش هذا البرنامج أحيي الأشقاء في تونس، عفوا في دمشق، على انبلاج الفرج، والحمد لله تحرروا من البعث وحكمه الجائر الظالم الذي استمر أكثر من 5 عقود، أكثر من 50 عاما. وقد انحرفت دمشق وسوريا عن فكرها الإسلامي العهد الأموي وهكذا يعني. فتهانينا الحارة لكم، ولكن أسأل الله أن تقود السفينة، إرادة الشعب السوري الشقيق، أن يقودوا سفينتهم إلى بر الأمان. طبعا هنالك سيناريوهات ومؤامرات، أسأل الله أن يحفظهم وأن ينجيهم من الحبائل والمؤامرات التي تحاك هنا وهناك، ولكن تحرروا هم، وهذا الشعب كفيل بأن يدافع عن تراثه وعن إسلامه وعن توجهه الحضاري. أصلا الأمة العربية والإسلامية ما 3 محاور يعني، القاهرة وبغداد ودمشق يعني، وهناك الأرض الحرام، أرض الله الحرام يعني، بلاد الحرمين الشريفين. عرفنا ماذا جرى في العراق، ومصر المحروسة حتى الآن والحمد لله، ودمشق انحرفت كم 50 عاما، وها هي قد عادت. فزميلي محمد إبراهيم دبساي كان أكثرنا فصاحة وضبطا للغة، دائما يلتزم وله القلم ويضبط الحروف ويلتزم بها التزاما كاملا يعني. فهذا على هامش الحلقة. الآن نأتي إلى المشتقات وعملها. المشتقات وعملها. وميزة هذه اللغة أنها لغة اشتقاق، يعني من فعل ممكن تشتق منه كما فتح الله عليك.
ليس كما هو مكتوب في المعاجم فحسب، لكن من الكلمة الواحدة يمكن أن تشتق منها عشرات بل مئات الكلمات يعني، وهذا غناء هذه اللغة. الأبنية، المشتقات وعملها. عرف الاشتقاق: الاشتقاق يعني أخذ كلمة أو أكثر من كلمة أخرى مع التناسب بينهما في المعنى والتغيير في اللفظ. ده معنى الاشتقاق. والمشتق هو ما أخذ من غيره ودل على شيء موصوف بصفة. والاشتقاق يدل على مرونة اللغة العربية. بالمناسبة اللغة العربية هي اللغة الوحيدة في الدنيا هي اللي فيها فن الاشتقاق، ما موجود في لغات تانية. ويزيدها كثرة في المفردات وثروة في المعاني. وأنا هنا أتذكر شيخنا المرحوم المفكر الشيخ حسن عبد الله الترابي رحمة الله عليه، يعني كان يتحدث ذات يوم وأنا أستمع إليه في فن الاشتقاق في اللغة العربية. أنت وما فتح الله عليك، أنت وقدرتك في اللغة. لا تقل يعني، صحيح تقول الوسيط وقاموس لسان العرب وما إلى ذلك، لكن يمكن أن تشتق من أي كلمة مفردة واحدة تعمل منها اشتقاقات كثيرة دون الانحراف. على سبيل المثال كلمة كتب، المادة الكاف والتاء والباء، كتب، يشتق منها جملة من الأشياء. نذكر منها على سبيل المثال: كتب هذا هو الفعل، اشتق منها كاتب ومكتوب وكتاب ومكتب وكتيب، وهكذا. والمشتقات كثيرة جدا، ما دايرين نطول كثير يعني. والمشتقات هي يعني أنت لما تشتق من كلمة كتب اشتق منها اسم الفاعل، صيغة المبالغة، اسم المفعول، الصفة المشبهة، اسم التفضيل، اسم الزمان والمكان، اسم الآلة، اسم المرة، اسم الهيئة، وهكذا. وتشتق منها عشرات بل مئات أحيانا. على سبيل المثال نأتي إلى اسم الفاعل. اسم الفاعل تعريفه هو اسم مشتق للدلالة على من وقع منه الفعل أو قام به، أي قام بالفعل، مثل كاتب ومائل. يشتق من الفعل الثلاثي على وزن فاعل. طبعا الأفعال في ثلاثية ورباعية وخماسية وهكذا. وأحيانا الفعل إذا كان أمرا يعني يمكن أن تجد فعل من حرفين، زي قي، وهكذا قي نفسك من شيء كذا. يشتق من الفعل الثلاثي على وزن فاعل. فاعل كاتب، مائل، سابح، سارح، وهكذا. أي اسم عدد حروفه أربعة، الحرف الثاني ألف، هنا جاء بالتفصيل. إذا كان كلمة عدد حروفها أربعة، الحرف الثاني ألف والثالث مكسور، فهو اسم فاعل من الفعل الثلاثي: سارق، قاتل، صائم، بائع. لو دخلت أداة التعريف أو أداة تثنية، مثنى يعني، أو جمع على الكلمة تحذف لتحصل على الأصل. يشتق من الفعل الثلاثي من الفعل غير الثلاثي أي اسم أوله ميم مضمومة ما قبل الآخر مكسورة، فهو اسم فاعل من فعل غير ثلاثي. القانون الثاني يمثل قاعدة ليشتق اسم الفاعل من غير الثلاثي على وزن المضارع مع قلب حرف المضارع ميما مضمومة وكسر ما قبل الآخر. شوية فيه تعقيد، أنا ما دار أخش نحن حنقرأ عناوين، لأنه لو دخلنا نشرح سوف لن نتمكن أن على الأقل نكمل صيغ
ما نود الحديث إليه الأبنية والمشتقات وعملها. فسأختصر حتى لا ندخل في العمق يعني، ونتوه الفكرة شوية. المستمعون ليسوا على درجة واحدة كما تعلم عزيزي المشاهد، فاعذرنا يعني. وهناك ربما من يود أن استفيض ونشرح ونتوسع، لكن برضو خير الكلام ما قل ودل. وبرضو إذا طلب منا في يوم من الأيام يمكن أن نخش في الشرح المفصل أكثر. نأتي إلى صيغ المبالغة. اللغة العربية برضو من امتيازاتها أنها فيها صيغ مبالغة. هي كلمات في اللغة تدل على المبالغة والكثرة في حدوث الفعل. أشهر أوزانها، أشهر أوزان المبالغة: فعال، فعال لما يريد; مفعال، فعول، فعيل، فعل. فعال كقولك شراب، مفعال مشراب من مادة شرب، شرب. فعول شروب، فعيل شريب، فعل شرب. من الفعل شرب وليس شرب. شرب بتعطينا معنى آخر عزيزي المشاهد، لكن الشراب شرب، يشرب شربة وشربة. إذن كل كلمة تدل على كثرة حدوث الفعل فهي صيغة مبالغة. كثرة حدوث الفعل. وزن فعل هو المهم، ومنه شرس، يقظ، فطن، لبق. عمل اسم الفاعل وصيغة المبالغة. يعمل اسم الفاعل وصيغة المبالغة عمل فعلهما المبني للمعلوم. فإذا كان فعلهما لازما رفعا الفعل. في فعل لازم وفعل متعدي، سنأتي إلى الفعل اللازم والمتعدي. وإذا كان متعديا، نعم، نصبا المفعول به أو المفعولين. الفعل اللازم الذي ليس له مفعول، والمتعدي هو الذي يتعدى فيكون فيه مفعول به واحد، المفعول الأول المفعول الثاني، وهكذا. شروط عملهما: أن يكون كل منهما محلا بالألف واللام، مثل قولنا الله الغافر الذنب موجود. الله الغافر الذنب موجود، إعرابها خبر مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. الله الغفار الذنب موجود. في إعرابنا لهذه العبارة الله اسم الجلالة مبتدأ. في كلمة الله لا بد أن تقول اسم الجلالة، لا زي مثلا علي كده، إذا قلت علي مبتدأ مرفوع. لكن طالما جاك اسم الجلالة، الله بالذات اسم الجلالة، فلا بد أن تقول اسم الجلالة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. الله الغافر أو الغفار صفة، وصفة المرفوع مرفوع، هكذا تعلمنا. وصفة المنصوب منصوب، وصفة المجرور مجرور. علامة جر الفتح الكسرة، وعلامة نصبه الفتحة، وعلامة رفعه الضمة أو الواو أو الألف أو النون، بالتفاصيل التي ذكرناها في السابق. فالغافر أو الغفار صفة مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة. الذنب مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. الغافر، الذنب مفعول، موجود هو خبر المبتدأ لاسم الجلالة الله. لإعراب ما بعد اسم الفاعل وصيغ المبالغة: واحد، ضع فعلا ماضيا مبنيا للمعلوم مكان اسم الفاعل وصيغة المبالغة، وبعدين أعرب الجملة بوضع الفعل الماضي. يعني هو قاعد يدي أمثلة للإعراب كيف يكون. طيب، هو يتساءل هنا: هل يصح لغويا أن تقول محمد كاتب درسه أمس؟ محمد كتاب درسه أمس. يقول لا يصح لغويا
لأن اسم الفاعل وصيغة المبالغة مقيدان بزمن ماضي، فلا يصح هذا التعبير اللغوي أبدا. لا يصح أن تقول محمد كتاب درسه أمس. ثانيا، أن يسبق اسم الفاعل استفهام نفي مبتدأ موصوف. استفهام كقولك أكاتب محمد الدرس، أكتاب محمد درسه. ده في حالة الاستفهام. في حالة النفي يمكن أن تقول ما كاتب محمد الدرس، ما كتاب محمد درسه. وفي المبتدأ والخبر محمد الكاتب درسه، لسه ما جبنا الخبر مؤدب، أو محمد الكتاب درسه مؤدب. نأتي إلى إعراب الجملة السابقة. أكاتب محمد الدرس، ما كاتب محمد الدرس. ما الهمزة للاستفهام منافية. كاتب مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، سد مسد الخبر. وممكن تقول والفاعل والجملة الفعلية في محل رفع خبر المبتدأ في الأخير يعني. نأتي الآن إلى اسم المفعول. في حالة الاشتقاق مشينا في اسم الفاعل. اسم المفعول يشتق من الفعل الثلاثي المبني للمجهول، كقولك أخذ أخذ مأخوذ، شرب شرب مشروب، اسم المفعول به. وهكذا، أنا لن أدخل في التفاصيل. نأتي كذلك إلى هو وضع جملة من الأسئلة وهكذا. الصفة المشبهة. عزيزي المشاهد، ماذا تعرف عن الصفة المشبهة؟ يقول الكاتب هي كل صفة ثابتة في الإنسان لا تتغير من طبع أو لون أو شكل أو سلوك. بمعنى فلان طيب القلب، رقيق الطبع، حسن المظهر، شجاع، أسمر الوجه. كطيب، رقيق، حسن، شجاع، هذه كلها أسمر، كل هذه الصفات ثابتة وتدل على الدوام. لكن في هذا الزمن يمكن الأسمر يتغير. وفي تغيير خلق الله يعني خلق الإنسان في أحسن تقويم. أصلا الذي يدخل في خلق الله وفي عمل الله، لا يعني هذه الصلعة دي ما كان ممكن نزرعها في تركيا وغيرها. لكن الشيء الطبيعي ما ليس كمثله شيء يعني، وجميلة يعني. ولذلك الأشياء ما خلقه الله، ما خلق الإنسان الله سبحانه وتعالى الإنسان عليها، هي أفضل الأشياء يعني. فهذه صفة دائمة تدل على الدوام. لكن هناك الصفة المشبهة، سميت بذلك لأنها تشبه اسم الفاعل في دلالاتها على ذات قام بها الفعل، ولكن هناك فرق بينهما. فاسم الفاعل يفيد الحدوث والتجدد، وهي تدل على الثبوت والدوام. والشيء الآخر مختلف تماما. على سبيل المثال لو قلنا الجندي شجاع القلب، لإعراب أي اسم بعد الصفة أو الصفة المشبهة، ضع مكان الصفة المشبهة فعلا ماضيا مبنيا للمعلوم، وأعرب ما بعدها يكون هو إعراب معمول الصفة المشبهة. سنأتي. على سبيل المثال دخلت بستانا جميلا منظره. ما ممكن تقول بستانا جميلا منظره،
منظره. دخلت فعل وفاعل وحد الفعل دخل، تاء المتكلم في محل رفع فاعل مبني على السكون. دخل سكون في اللام. والتاء ضمير مبني على الضم في محل رفع فاعل. بستانا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. موصوف. جميلا صفة، وصفة المنصوب منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. منظره، شوف جمال هذه اللغة، منظر فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. هذا المنظر فاعل مرفوع والضمير مضاف إليه منظره. فتساءل مع نفسك عزيزي المشاهد، فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، يعني هذه الجملة فيها فاعلين. دخلت بستانا جمل منظره فاعل، وهكذا. نأتي إلى اسم التفضيل. اسم التفضيل، ونحن لازلنا في المشتقات عزيزي المشاهد. أسلوب التفضيل يتكون من: المفضل هو الاسم الذي يزيد في الصفة، المفضل. واسم التفضيل أفعل للمذكر، فعلى للمؤنث. والمفضل عليه وهو الاسم الذي يقل في الصفة. وسنرى في الجمل كقولك محمد أكبر من علي، فاطمة كبرى البنات. المفضل محمد، اسم التفضيل في الجملة الأولى أكبر، والمفضل عليه علي. وهنا المفضل فاطمة، واسم التفضيل كبرى، والمفضل عليه البنات. واسم التفضيل أصلا اسم مشتق على وزن أفعل، للدلالة على أن شيئين اشتركا في صفة وزاد أحدهما على الآخر في هذه الصفة، ومؤنثه فعلى مثل أكبر كبرى. وذكر حالات من الإعراب، أنا سأذكر مثالا واحدا كقولك هو أحسن الناس خلقا وأدبا. هو مبتدأ في محل رفع، في محل رفع مرفوع، في محل رفع مضموم، يعني هو، يعني لأنه هو ضمير والضمائر ثابتة، يعني ما في هو يعني عشان نعمل علامة رفع الضمة لا لا نستطيع، لأنه الضمائر مبنية على حالها. هي ممكن تجي فاعل، ممكن تجي مبتدأ، ممكن تأتي مفعول به. أكرمتها هي أكرمت الولد، ويمكن أن تأتي نائب فاعل، وهكذا يعني. فالضمائر ثابتة مبنية، عشان كده نقول الضمائر مبنية. نقول مثلا هو أحسن في الإعراب، هو مبتدأ في محل رفع، أحسن خبر مرفوع بالضمة الظاهرة، وحسنى في الجملة الثانية خبر مرفوع بالضمة المقدرة. هي حسن الناس خلقا وأدبا، هو أحسن الناس خلقا وأدبا. والناس مضاف إليه مجرور بالكسرة، خلقا تمييز، والتمييز واحدة من منصوبات الأسماء، من المنصوبات يعني. ومعطوف، والمعطوف على المنصوب منصوب. وأدبا الواو عاطفة، وأدبا معطوف منصوب بالفتحة، لأننا قلنا هو أحسن الناس خلقا وأدبا. خلقا تمييز، الواو حرف عطف، وأدبا معطوف على التمييز على منصوب يعني. والمعطوف على المنصوب منصوب، والمجرور مجرور، والمرفوع مرفوع.
وهكذا. نأتي الآن إلى اسم الآلة. اسم الآلة ما نسمي الأسماء الآلة كما نشاء، إذا كان الاسم ثلاثيا كيف يسمى رباعيا وهكذا. اسم الآلة هي كل آلة يمكن للإنسان أن يستخدمها في حياته لقضاء أمر ما بها، فهي اسم آلة، مثل منشار، مفتاح، مبرد، محبرة، منخل، ثلاجة، غسالة، ساطور، قلم، ملقاط. إعراب اسم الآلة. كيف يعرب اسم الآلة؟ إذا قلت أكلت بالشوكة والسكين، أكل فعل ماضي مبني على السكون لأنه اتصل بتاء الفاعل، وتاء الفاعل في محل رفع فاعل، يعني فعل وفاعل. بالشوكة الباء حرف جر، الشوكة اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. بالشوكة. والسكين الواو حرف عطف، والسكين معطوف ومجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره، الظاهرة على آخره. وضعت الشوكة على المنضدة، هكذا. نقول الآن وهكذا في التمييز، وهي من سوري عفوا، كملنا التمييز، تحدثنا عن اسم الآلة. قبل أن نتحدث عزيزي المشاهد عن اسم الزمان والمكان من منصوبات الأسماء، دعونا نخرج فاصل قصير ونعود إليكم، فكونوا معنا متكرمين أيها السادة والسيدات. هذه قناة سلام الإعلامية المباركة، وتتابعون من خلالها برنامج مع اللغة العربية. نعم عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، عدنا إليكم بحمده تعالى، وأرحب بكم أجمل ترحيب مرة أخرى الذين انضموا إلينا الآن. قلت سنتحدث بعد فاصل قصير عن اسم الزمان والمكان. اسم الزمان اسم مشتق للدلالة على زمان أو على زمان وقوع الفعل، وتكون في جملته قرينة دالة على الزمن، كقولنا مشرق الشمس صباحا. هنا في قرينة تدل على أنه القرينة صباحا ظرف زمان منصوب، جعلت كالمشرق اسم زمان. أما اسم المكان فاسم مشتق للدلالة على مكان وقوع الفعل، وتكون في جملته قرينة دالة على المكان. مشرق الشمس من الشرق. القرينة من الشرق جار ومجرور يدل على المكان، جعلت كلمة مشرق اسم المكان. بشكل عام أي اسم عدد حروفه أربعة، الأول ميم، بعد حذف الميم تجد فعلا ثلاثيا، كقولنا مسعى الناس بين الصفا والمروة. مسعى اسم مكان، قرينة الصفا والمروة مكان. سنأتي إلى إعرابه. ويشتق اسم الزمان والمكان من غير الثلاثي كالآتي: أي اسم أوله ميم مضمومة ما قبل الآخر مفتوحة فهو اسم زمان أو مكان. هذا شوية فيه تفصيل معقد. ملاحظة هامة: يتشابه اسم الزمان والمكان مع اسم المفعول في الاشتقاق من غير الثلاثي، فكيف نفرق بينهما؟ يقول في تفصيل التفريق مثلا: ضع كلمة اجتمع في ثلاث جمل، بحيث تكون مرة اسم زمان، ومرة أخرى اسم مكان، ومرة ثالثة اسم مفعول. مجتمع الناس في النادي. القرينة مكان، مجتمع اسم مكان، فمجتمع هنا اسم مكان.
مجتمع الناس صباحا، القرينة زمان، مجتمع اسم زمان. المجتمع يتكون من أسر، لا قرينة مكان ولا زمان، إذن المجتمع اسم مفعول. هذا فيه تفصيل. نأتي الآن عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، أنا قاعد أفوت أشياء أحس أنها شوية تحتاج إلى متخصصين. يعني ليس كل الجمهور المستهدف متخصصون في اللغة، ولكن نحن حاولنا أن نقدم شيئا من جمال هذه اللغة في نحوها وصرفها وإعرابها، وذلك تلبية لطلب عزيز من مستمعة ومشاهدة كريمة. عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، هذه هي الحلقة رقم 162 بحمده تعالى. الآن نتوقف قليلا في الضمائر، وذلك بإسناد الأفعال إلى الضمائر. الضمائر التي يسند إليها الفعل نوعان: ضمائر متحركة وهي تاء الفاعل وناء الفاعلين ونون النسوة. شرب، تضيف إليها تاء الفاعل فتقول شربت للمتكلم، محركة بالضم. وشربت للمخاطب المذكر، محركة بالفتحة، محركة يعني نضع عليها الحركة. وشربت للمخاطبة المؤنثة، محركة بالكسرة. إذا أردنا أن نضيف ناء الفاعلين إلى شرب فنقول شربنا، دلنا نون الجماعة وليس نون النسوة. ناء الفاعلين معروفة بناء الفاعلين، نون الجماعة أو ناء الفاعلين. ونون النسوة في شرب تقول شربنا. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. لماذا يعني الله سبحانه وتعالى قال والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة؟ لماذا قال لمن أردنا أن يتمن الرضاعة؟ هذا إن شاء الله شيوخنا يفيدون بذلك. وفي جمال هذه اللغة، يعني الله سبحانه وتعالى يتحدث عن الوالدات يرضعن أولادهن حولين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى الوارث مثلهن، وهكذا إلى آخر الآية. يعني عموما نأتي إلى تاء الفاعل وناء الفاعلين ونون النسوة، يعني الضمائر المتحركة، إسناد الأفعال إلى الضمائر. الضمائر التي يسند إليها هي الضمائر المتحركة: تاء الفاعل، ناء الفاعلين، ونون النسوة. فشربت وشربنا وشربنا، هذه الضمائر تعرف فاعل إذا اتصلت بالفعل. وهنالك ضمائر ساكنة غير متحركة: تاء الفاعل، ناء الفاعلين، نون النسوة. الضمائر الساكنة كألف الاثنين وواو الجماعة وياء المخاطبة. على سبيل المثال شرب، شربا، ثابتة، سواء كان الفعل ثلاثي أو غير ذلك فيما أظن. وتقول شربوا، واو الجماعة وياء المخاطبة، تشربين. هذه الضمائر تعرف فاعلا إذا اتصلت بالفعل. ألف الاثنين يناسبها الفتحة، شربا، ومنها حركة البناء الفتح. واو الجماعة يناسبها الضم، شربوا، ومنها حركة البناء الضم. وهكذا في تشربين.
في إعرابه يقول: شربا فعل ماضي مبني على الفتح وألف الاثنين بمحل رفع فاعل. الفعل واو الجماعة، الفعل مبني على الضم في شربوا. شربوا فعل ماضي مبني على الضم وواو الجماعة في محل رفع فاعل. تشربين فعل مضارع مرفوع بثبوت النون، لأنه من الأفعال الخمسة: تشربين ويشربين وتشربون ويشربون وتشربين، يشربان وتشربان، يشربون وتشربون وتشربين. وتشربين قال فعل مضارع مرفوع بثبوت النون وياء المخاطب في محل رفع فاعل. هنالك فعل معتل وفعل صحيح، أو الفعل الناقص والفعل الصحيح. الصحيح ما كانت حروفه صحيحة خالية من حروف العلة، وحروف العلة هي الواو والألف والياء مثلا. مثل ما كان به حرف من حروف العلة، مثال: أوله حرف علة وعد، الواو حرف علة وصل. أو أجوف وسطه حرف علة كقال وباع، الألف. ناقص آخره حرف علة يسمو يدعو، الواو. أيوة، فالواو جاءنا في بداية الجملة أوله حرف علة وآخره ناقص أو وسطه حرف علة الألف. أما الفعل الصحيح فينقسم إلى ثلاثة أقسام: سالم ما كان خاليا من الهمز والتضعيف، مثل كتب، سمع، بصر. المهموز ما كان أحد حروفه همزة، أخذ، سأل، قرأ، في البداية في النص في النهاية. المضاعف ما كان فيه حرف مشدد تضعيف، يعني زي ما يقولوا في الإنجليزية دبل، دبل ايه دبل بي وهكذا يعني. شد، عض، فض، هذا فيه تشديد ومضاعف تضعيف، أصلا هو دالان يعني. شد يعني إذا قلنا نفكفك شين فدال فدال، لكن العرب لا تكرر الحرف فتعوضه بتضعيف، والتنوين هو أصلا دلالة على أن الحرف مضاعف. الفعل المعتل ينقسم إلى، كما قلنا، مثال: وعد. الأجوف إذا كان وسطه ألف كقال، والناقص آخره واو يدعو. الخلاصة: ضمائر الرفع المتحركة هي تاء الفاعل، ناء الفاعلين، ونون النسوة. الضمائر الساكنة هي ألف الاثنين وواو الجماعة وياء المخاطبة كما تحدثنا. إذا أمكن اتصال أي ضمير من ضمائر الرفع المتحركة أو الضمائر الساكنة بالفعل فهذا أمر طبيعي، وإذا لم تقبل الضمير فهذا لا يجوز. تاء الفاعل، ناء الفاعلين، نون النسوة، والجماعة، ألف الاثنين وياء المخاطبة. أم أنا قاعد أتجاوز ما أراه شوية غامض غامض شوية، ويحتاج إلى تفسير أكثر، ولا نود أن نثقل كاهل المشاهد الكريم، ونحن نأخذ أشياء وأشياء يعني. دعونا نتحدث عن الاسم المطلق. هو من منصوبات الأسماء كفعل الزمان، اسم الزمان عفوا، واسم المكان والتمييز والمفعول المطلق وهكذا. المفعول المطلق هو مصدر منصوب من نفس حروف الفعل السابق عليه. أكرمت الولد إكراما تعود إلى الفعل، فإكراما مفعول مطلق ويعرب منصوب لأنه مفعول مطلق.
بس أنواع الفعل المفعول المطلق له أنواع عدة. هناك ما هو مؤكد للفعل أو مؤكد للفعل، هو الذي تنتهي به الجملة غير موصوف أو مضاف. أكرمت محمدا إكراما، ضربت محمدا ضربا. ده واحد مؤكد للفعل، مبين للنوع. أحيانا المفعول المطلق يكون مبين للنوع، هو الذي يأتي بعده اسم، وقد يكون اسم نكرة يعرب صفة منصوب، كقولك ضربا مبرحا. ضربت محمدا ضربا مبرحا، أو اسم معرفة يعرب مضاف إليه. عموما المفعول المطلق هو من منصوبات الأسماء. آه، أعتقد لم يتبقى لنا كثير. نأتي إلى برضو من منصوبات الأسماء المفعول لأجله. المفعول لأجله عزيز المشاهد مصدر منصوب. شايف منصوب معناه من منصوبات الأسماء، لبيان سبب حدوث الفعل أو عدم حدوثه، وليس من لفظه، ليس من لفظ الاسم. كقولك أصلي طمعا في رضا الله أو في رضا الله، وهو يصلح إجابة لقولك إذا سئلت لماذا تصلي؟ أصلي طمعا في مرضاة الله. وإذا سألت نفسك لماذا أصلي؟ طمعا لكذا. فطمعا يعرب مفعول لأجله منصوب بالفتحة، لا يمكن أن تقول طمع أو طمع، هذا يكون كلام غير عربي. فطمعا مفعول لأجله يصلح إجابة لماذا. أذاكر رغبة في النجاح، لازم تقول رغبة. إذا قلت رغبة ده كلام أعجمي وليس عربي مبين. أذاكر رغبة في النجاح، لماذا أذاكر؟ رغبة مفعول لأجله منصوب وعلامة نصبه الفتحة. تصرف الحوافز تشجيعا للعاملين، وهكذا. المفعول لأجله. نأتي الآن إلى المفعول معه. اللغة الإنجليزية بس في مفعول، ما في مفعول معه. المفعول معه اسم منصوب يأتي بعده أو بعد واو بمعنى مع حرف عطف طبعا، وتفيد الواو أن ما بعدها لا يشارك ما قبلها في حدوث الفعل. شوف الجمال في هذه اللغة. ذاكرت والصباح، ذاكر أحمد والصباح. شفت الواو ده؟ الواو ده كأنه مع، يعني ذاكرت مع الصباح. والصباح يعني ظرف زمان يعني. ذاكر أحمد والصباح. الفعل ذاكر قام أحمد به، ولا يمكن أن يكون المصباح ذاكر أيضا. حتى لو أخذنا الصباح المصباح مثلا، ذاكرت والمصباح باعتباره ظرف اسم آلة يعني، فنقول ذاكر أحمد والمصباح. المصباح لا يمكن أن يكون مذاكرا مع أحمد، لكن استخدمه أحمد كما استخدم الصباح في المذاكرة الزمن يعني. كذا المثال الأول: قمت بالمذاكرة والمصباح لا يذاكر معي. ذاكرت والمصباح. ذاكرت فعل ماضي مبني على السكون أو فعل وفاعل، وتاء الفاعل في محل رفع فاعل يعني، تاء المتكلم يعني في محل رفع فاعل. والواو للمعية، واو المعية. المصباح مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة، هذا المفعول معه.
ذاكر أحمد والمصباح، هكذا يعني. تقول مثلا: سار محمد والنيل. في الأشعار كثير تجد مثل هذه التراكيب. محمد سار فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. محمد فاعل مرفوع علامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. والنيل الواو للمعية، النيل مفعول به منصوب بالفتحة، منصوب وعلامة نصبه الفتحة. نأتي إلى ظرفاء الزمان والمكان باعتباره من المنصوبات. ظرف الزمان اسم منصوب يذكر لبيان زمان وقوع الفعل. سافرت صباحا. متى سافرت؟ ويصلح جوابا لمتى. سافرت صباحا. ولا يكون ظرف الزمان منصوبا إلا إذا تضمن معنى في. سافرت في الصباح. صباحا ظرف زمان منصوب بالفتحة. عدت ظهرا. وأما ظرف المكان اسم منصوب يذكر لبيان مكان وقوع الفعل، ويصلح أن يكون جوابا لأين. جلست فوق الكرسي. أين جلست؟ جلست فوق الكرسي. ولا يكون ظرف المكان منصوبا إلا إذا كان على معنى في ويكون مبهما. هنالك بعض الظروف المبنية على الحركة الأخيرة التي توضح أو التي توضع على الحرف الأخير، مثل الآن، ظرف زمان مبني على الفتح في محل نصب. حضرت الآن مثلا. وحيث. حيث ظرف مكان مبني على الضم في محل نصب. تحدثت حيث الجمع سامعون أو سماعا مثلا. وهنالك ظرف متصل وغير متصل، وظرف متصرف وغير متصرف، وهنالك ظرف محدود وغير محدود. هذه تفاصيل لأهل اللغة أكثر. واحدة من منصوبات الأسماء كذلك الحال وأنواعه. وهكذا سنختم الحلقة إن شاء الله. الحال وأنواعها: مفردة، جملة، شبه جملة. الحال إما أن يأتي مفرد أو جملة أو شبه جملة. تعريف الحال: هو اسم نكرة منصوب يبين هيئة صاحبه حين وقوع الحدث، كقولك: حضر محمد مبتسما. لازم تقول مبتسما، مبتسم ما ينفع، مبتسم ما ينفع. رأيت محمدا مبتسما حال من المفعول. وحضر محمد مبتسما. انظر إلى محمد. محمد هنالك فاعل، لكن كيف أتى حاله مبتسما. ومحمد هنا مفعول به منصوب، لكن مبتسما ثابتة. ده الحال المفرد. الحال ثابت باعتباره من منصوبات الأسماء. رأيت محمدا مبتسما حال من المفعول، رأيت بمعنى شاهدت. هذا أبي مهندسا حال من المبتدأ والخبر. صافح الصديق صديقه متعانقين حال من الفاعل والمفعول. الصديق صديقه. عموما أن الحال من منصوبات الأسماء. وهنالك الاستثناء وأدواته. يعني أنا أرى أنه نتوقف، مع شكري لكم بحسن الإصغاء والمتابعة والتحمل كذلك، لأن القواعد والنحو ما حاجة سهلة، لكن فيها متعة وفيها جمال يعني. وآمل أن تكونوا قد استفدتم شيئا من جمال اللغة وآدابها وعلومها في الإعراب والنحو وما إلى ذلك. أيها السادة والسيدات، دوما نختتم بقوله تعالى:
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي، وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. ويقول الشاعر العربي: الحي حي من حياة لساني، فإذا أبيد من اللسان أبيد. ألتقيكم بحوله تعالى في الحلقة المقبلة، ستكون إن شاء الله الحلقة رقم 163. حتى ذلكم الحين أيها السادة والسيدات، أشكر لكم حسن الإصغاء والمتابعة، وإذا أخطأنا في شيء فسامحونا، ونرجو منكم إفاداتنا كذلك بما قدمناه لكم، وملاحظاتكم هي في غاية الأهمية. هذه الحلقات الثلاث جاءت إجابة أو استجابة لأختنا العزيزة المشاهدة فاطمة، التي قالت: قدموا لنا شيئا من فنون النحو وإعرابه. يعني مفعول لأجله. لماذا قدمنا تلك الحلقات؟ استجابة لطلب واحدة من المشاهدات. شكرا لكم، وشكرا للزملاء الفنيين الذين يخرجون هذه الحلقة بالثوب الذي ترونه أمامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.